السلام عليكم، واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بافضل حال ان شاء الله. اليوم جبت لكم صابلي عجين صابلي اقتصادي ويقطع كمية كبيرة بطريقتي انا، يجي روعه، يجي يذوب في الفم، تاع كل يوم. عندنا باطه زبدة كبيرة تاع 500 غرام، عندنا كاس زيت معمر، البيض عندنا زوج صفار وزوج بيضات، والفاني ونصف كاس ماء. هادو كامل تخلطيهم مليح بال batteur ولا بيدك، المهم تخلطيهم مليح يتحولوا لكريمه، تخلطيهم مليح واحد دقيقتين ولا ثلاثة. نضيفوا كاس نشا وكاس الا اصبعين سكر، السكر glacé. هنا انا ما نحبش الكاطو حلو، لخطراه راح نديروا له الاضافات والتزيين. ونضيفوا قرصة ملح، ونضيفوا ملعقة خميره على راس المغرف. نشفوا بالفرينه. هنا قسمتهم على زوج، نصف درت له كاكاو. شوفوا هنا المهم انا عطيتكم اساس العجينة، الباقي ليكم زينوا كما تحبوا، شكلوا كما تحبوا. les moules كاين بزاف انواع واشكال في السوق. انا شريت هذا ال moule عجبني ب10,000، هايل هذا ال moule. خدمت به هذا الصابلي، درت نصف ابيض ونصف اسود، وزينته بكريمه الزبدة وشوية كراميل. التزيين حسب الرغبة. طبعا انا عطيتكم من اساس العجينة باش العجينة هذه اللي تقطع لكم بزاف وتجي زاكية ويجي بنين ويذوب في الفم. هنايا كريمة الزبدة ضفت لها الكاوكاو، درت عادي، درت شوية كريمة زبدة ودرت الوسط شوية كراميل. هذا كاطو تاع كل يوم، تاع الدراري، نتاع القهوة، نتاع يقطع كمية كبيرة ويجي بنين. شوفوا التزيين، درت شوكولا من فوق، جا روعه روعه، جا يذوب في الفم. هاد العجينة انا هذه هي اللي معتمدتها، هذا هو الصابلي اللي نديرو كيما هاك، يجي خفيف ويجي روعه روعه. انتظروني في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.